السلام عليكم. حنا معكم من جديد اليوم باش نشرح لكم الطريقه باش تفلاشيو الريسيفتور تورنادو الفي ان اولا التورنادو اف دي. اول حاجه كنديرو ماني كنجيو الفيرسيون، كنديرو اوكي، كنشوفو الفلاش اللي عندنا هي فيها الدات دي فيرسيون، يعني شهر 4 24 2018. كنجيو للميزاجور، كنديرو اوكي، كنجيو للنت كراد كنديرو اوكي. هنا يطلع لنا فلاش اولا شانيل، كنجيو الفلاش كنديرو اوكي. كيعطينا هنايا التاريخ اللي عندنا هنا جديد، هنا مبينش عندي واضح مزيان مع الضو. هنا كيعطيك لاطات جديده اولا القديمه. الا كانت نفس لاطات يعني كنخوي غير ريستور ونعاودو. الا كان فلاش جديد تاريخ جديد كنديرو اوكي حتى كيدوز الفلاش. هنايا كيشد واحد شويه الوقت، دقيقه حتى لجوج دقائق ماكسيموم. الا كانت الانترنت خفيفه فكيدوز ما كايناش شي 20 ثانيه كيدوز. هنا دابا غنديرو وي باش نكملو الفلاش. كيف ما ديما كنقول بالنسبه للوقت اللي كيكون كيتفلاشا ما كيخصنيش نطفي الريسيبتور ما نشعل، نخليتو كان يطفى ويشعل راسو. يعني فلاش في المرحله الثانيه نفس العمليه. الا كانت الكونيكسيون خفيفه غيدوز لك حوالي دقيقه، الا كانت الكونيكسيون ثقيله غيدوز ما بين دقيقه حتى 5 دقائق. يعني ما نتسرعش ونحيد ليه الضو، يعني خليته يطفى ويشعل راسو. هذاك دابا الفلاش هو كمان دابا غيطفى ويشعل راسو. اذا ها هو طفى وشعل راسو. الايداعات ما خواوش. الا خاو الايداعات كنعاود نفس العمليه، كنجي ميزاجور، نجي نت ابغراد نت كندير اوكي. بلاصة ما كندير الفلاش كنوريك على الشانيل الفوقانية وكيدوزو الاذاعات. شكرا، الى فرصة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.